بسم الله وصلوا على رسول الله. اليوم بإذن الله استكمال لسلسلة دوراتنا المجانية في مجال الحلويات أو السويت مثل ما تحبوا تسمونها. اليوم بإذن الله راح نسوي التارت، وكثير منكم يسأل إيش التارت؟ التارت هو عبارة عن قطع بسكوت، سواء تكون صغيرة أو بحجم كبير، تكون داخلها حشوة من الفواكه أو التوفي أو الشوكولا، مثل ما تحبوا تحشوا أو مثل ما تحبوا تستخدموا الحشوات داخل قطع بسكوت التارت. بإذن الله اليوم راح نسوي نوعين، نوع داخل فيه بيض ونوع بدون بيض، لأن أغلبكم دائما يحتاج أن تكون عنده وصفة ما فيها بيض. فاليوم بإذن الله راح نسوي الوصفة من العجين بدون بيض، والحشوات متنوعة حسب رغبة كل الحشوات، راح تكون متنوعة حسب رغبة كل شخص. وبإذن الله اليوم دورتنا راح تنقسم على قسمين. اليوم راح أقسم، أولا راح نستخدم العجين وراح نسوي طريقتين للعجين، وبعدين راح نسوي الحشوات عشان ما نلخبط الدنيا وتكون مرتبة وواضحة. صحيح راح تكون الدورة شوي طويلة في الوقت وفي السنابات، لكن كله عشانكم وعشان تتعلمون، وهذا الشيء كله مثل ما تعرفون مجاني وتستاهلون كل خير. يلا نبدأ بإذن الله في العجين. من المهم والضروري دائما في الحلويات تستخدمون الميزان أو الأكواب المعيارية، ضروري جدا عشان تعطيكم. لا تقولون نستخدم النظر أو أوزن بالنظر، لا، ما راح يفيد أبدا. ضروري في الحلويات تستخدمون المعايير سواء بالجرامات أو بالأكواب المعيارية. الآن راح نبدأ في العجينة الأولى اللي تحتوي على صفار البيض. في البداية راح أحط الدقيق أو الطحين كامل مع قطعة الزبدة. الزبدة ضروري تكون باردة وطالعة من الثلاجة. عجينة التارت ضروري تكون مكونات باردة. راح نبدأ بعد ما أضفت الدقيق والزبدة نشغل الآن، وما تاخذ وقت طويل، بس مجرد ما تختلط معنا نوقف كذا. تمام. الآن راح أضيف المكونات الباقية. ليش خلطنا شوي؟ ما نبغى الجلوتين يتكون معنا وتطلع عندنا حبات التارت قاسية، فخلط بس بسيط لين بس ما تختلط الزبدة مع الدقيق، وبعدها نضيف المكونات الباقية. طبعا عندي صفار البيض هنا، لو تلاحظون في قشرة صغيرة تشوفون، هذه هي سبب زنخة البيض في الحلويات أو في الكيك أو في جميع المكونات، فدائما حاولوا انكم تشيلونها. فراح أضيف صفار البيض أو صفار بيضة واحدة. بعد ما أضفت صفار البيض راح أضيف بشر الليمون والسكر البودر وشوي من الفانيليا المركز. راح نقفل وكمان ما نخلط كثير. كذا تقريبا اختلطت جميع المكونات. الآن راح نضيف موية بارد جدا، بس عشان يعطينا قوام عجينة. والموية بدون مقدار على حسب الدقيق اللي عندك، فتحط شوي شوي وتبدأ تعجن. الآن راح أوريكم قوام العجينة. أنا ما أبغاها تنعجن مرة، فأوريكم القوام. طبعا تقدرون تسوونها باليد. أنا استخدمت اليوم محضرة الطعام من السيف جاليري من أديسون، فهذه
العجينة وهذا القوام. أنا ما أبغاها تكون مرة متماسكة، هذا قوامها جدا ممتاز. راح أحطها في كيس نايلون وأغلفها وأخليها بالثلاجة لمدة ربع ساعة، وبعدين راح نستخدمها. في هذا الوقت راح نسوي أو نجهز العجينة الثانية. الحين راح نسوي الطريقة الثانية للعجين، وهذه أنا معتمدها ولذيذة جدا جدا جدا، وركزوا فيها لأنها ما فيها بيض، وكمان قوامها مرة ممتاز والطعم مرة خرافي. في البداية راح أحط الزبدة. الزبدة تكون بحرارة الغرفة، بس تكون أقرب للبارد. دائما عجينة التارت تحتاج تكون المكونات باردة. فراح أحط الزبدة والسكر البودرة. ضروري السكر البودرة ما تطحنونه في البيت، يكون جاهز من السوق. وراح أضيف عليها الحليب وراح أبدأ أخلطها. بعد ما اختلطت معايا الحين الزبدة والسكر البودرة والحليب وطلع معي هذا القوام أقرب للكريمة، راح أضيف شوي فانيليا بس للتنكيه، يعني ما أكثر، شوي مرة أو مقدار تقريبا ملعقة صغيرة. عندي هنا بودرة اللوز، هذه الأساسية والشيء اللي يعطيكم الطعم اللذيذ والقوام الممتاز في العجينة الثانية، وهذا متوفر في أغلب المتاجر في السعودية. وراح أضيف الدقيق دفعة واحدة. الآن راح أستخدم اليد في العجن، وطبعا ما نعجن، بس بروس الأصابع ندخل الدقيق في الزبدة. مجرد ما تختلط المكونات على طول نوقف ونرفع أيدينا. شايفين الحين كيف بعد ما التمت معنا بهذه الطريقة؟ خلاص راح نلمها بهذا الشكل، ضغط خفيف. نحاول نلمها فوق بعض. شايفين هذا قوام العجينة؟ شايفين؟ الآن عندنا عجينتين، عجينة بالبيض وعجينة بدون بيض. راح أحطها في كيس نايلون وراح أدخلها على الثلاجة. الآن راح نبدأ نشكل العجين. هذه العجينة اللي بالبيض وهذه العجينة اللي بدون بيض، وشوفوا لو ضغطنا كلها تقريبا نفس القوام. راح استخدم هذه اللي بالبيض في القوالب الصغيرة، وراح نستخدم العصا في التشكيل. طبعا بدون ما اضيف زيت او اي شيء، لان كمية الزبدة اللي فيه تكفي وما يحتاج نحط زيت او زبدة او اي شيء. راح احط قطعة وراح نضغطها بهذا الشكل. طبعا اي قطع زايدة نقدر نشيلها. آخر شيء بعد ما شكلناها راح نسوي فيها فتحات عشان ما تنفش معانا. بهذا الشكل، وراح ادخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 10 دقائق تقريبا إلى 12 دقيقة بالكثير.
كذا جاهزة معنا. في خطوة مرة مهمة، طبعا هنا صارت معي جاهزة تقريبا. نسيت أقول لكم حطوا أي ثقل من أنواع المكسرات أو أي ثقل عشان بس ما تنفش معكم من جوا. فكذا استوت معي تقريبا، باقي بس نسوي لها تحمير من فوق لمدة 5 دقائق بس. راح اتركها على جنب الين ما تبرد وبعدين نسوي لها تحمير. الآن راح نسوي التارت بالعجينة الثانية. راح أقطعها بهذا الشكل، طبعا على أحجام، ووزعها في القوالب، وبعدين راح نبدأ نضغطها ضغط بهذا الشكل. نحاول نضغط على الأطراف بهذا الشكل. كذا صارت معايا جاهزة تقريبا. عندي هنا مكسرات، أي نوع مكسرات. قبل لا نحط المكسرات راح نسوي فتحات في قالب التارت بس عشان ما تنفش معكم بهذا الشكل. وبعدين راح احط قطع مكسرات بهذا الشكل. طبعا هذه راح نشيلها بعدين بس عشان ما تنفش معنا. كذا تكون جاهزة. راح اكمل كل المجموعة وبعدين راح ادخلها الفرن. هذه الآن العجينة إلا بالبيض، وطبعا انتم شايفين سويناها بدون ما نضيف زيت ولا شيء، فشوفوا كيف تطلع معانا بكل سهولة. شوفوا على طول، وشوفوا التحمير ما شاء الله واللون. خلاص ناقص بس نسوي لها حشوة. هذه المجموعة الثانية والعجينة الثانية طبعا جاهزة الآن، بس لازم انتظرها تبرد تماما واطلعها اوريكم كيف شكلها، وبعدين راح نبدأ في الحشوات بإذن الله. أول حشوة راح نسويها مع بعض، راح نسوي حشوة التوفي. سويناها أول شيء عشان تبرد معنا. عندي كوب سكر راح أحطه بس بدون ما أقلب، والنار ما تكون عالية، تكون وسط أو أقل من الوسط، إلين ما يبدأ يذوب معايا الأطراف وبعدين نبدأ نقلبها. الحين زي ما انتم ملاحظين، شوفوا كيف بدأ يتكرمل معي. راح ابدأ الآن اقلبه. راح اقلب الين ما يذوب معي السكر تماما. طبعا يبغى له طولة بال، ما يبغاكم تستعجلون وتخلون النار هادية، لا ترفعون النار ابدا عشان ما يحترق معكم. ولو صار لونه بني غامق راح يعطيكم مرارة في التوفي ويعطيكم نكهة غير محببة. فالأفضل إنكم تصبرون عليه على نار هادية إلين ما يذوب معكم. الحين مجرد ما ذاب معايا راح أضيف قطعة زبدة أو ملعقة زبدة تقريبا، وراح أقلبها إلين ما تختفي تماما. الآن اختفت قطعة الزبدة تماما. راح أضيف علبة قشطة، أي نوع قشطة. الحين راح يتكتل معكم لكن حركوا بسرعة. آخر خطوة عندي راح أضيف 3 ملاعق تقريبا حليب، وكمان راح أحرك بسرعة. خلاص
كذا الصوص صار معانا جاهز. خلاص راح ارفعه من النار وراح احطه على جنب او اخليه على جنب الين ما يبرد معانا. فكذا جاهز واللون مرة جميل. الآن راح نسوي مع بعض كريمة الليمون. ضروري تركزون معاي شوي. عندنا في البداية 4 صفار بيض، وعندي هنا الحليب بس لسه ما شغلت عليه النار. صفار البيض زي ما قلت لكم نقدر نشيل القشرة، هذه هي اللي تسبب الزنخة في البيض، فراح اشيلها وارجع لكم. اول شيء عندي هنا صفار البيض، راح اضيف عليه بشر ليمون، وعندي السكر، وفي عندي موية ورد ملعقة صغيرة، وعندي الخل. الخل كمان يقطع الزنخة اللي في البيض، فنحط أقل من الملعقة الصغيرة، نص الملعقة الصغيرة. فراح أحركهم مع بعض إلين ما يختفي السكر تماما أو يذوب السكر تماما، وأوريكم الخطوة اللي بعدها. شايفين اللون كيف صاير معي؟ الحين راح اضيف فانيليا ملعقة صغيرة، كمان راح احركهم شوي. وعندي هنا النشا، سواء تبغون تضيفونه مع الحليب او تبغون تضيفونه مع الخلطة ما تفرق، لكن الافضل انكم تحطونه مع الخليط قبل ما تحطونه على الحليب. فراح انزل كامل النشا وكمان راح اخلطهم. الان راح اشغل على النار واخلي الحليب يسخن، مو يغلي، يسخن فقط. مجرد ما يسخن راح نضيف عليه الخليط هذا واوريكم كيف راح نضيف. الحين مجرد ما بدأ يسخن معي الحليب راح اخذ شوي من الحليب واضيفه على الخليط، عشان لو اضفنا الخليط مرة واحدة هنا راح يتكتل معنا البيض ويستوي ولا نقدر نتحكم فيه. ضروري هذه الخطوة ان نضيف شوي من الحليب الساخن ونخلطه بهذه الطريقة، وبعدين ننزله على كامل الحليب. راح اقرب شوي عشان تشوفون. شايفين كيف؟ الحين البيض سخن معي شوي وراح انزله بهذه الطريقة، ونبدأ نحرك باستمرار. عندي عصير الليمون راح اضيفه اخر شيء. ضروري نستمر في التقليب. شوفوا بدأ يثقل الان معي. راح اضيف عصير الليمون اخر شيء. ليه اضفت اخر شيء؟ عشان يعطيني نكهة الليمون، نكهة مركزة في كريمة الليمون. خلاص راح احركه الين يصير معي القوام ثقيل وارفعه من النار.
شايفين الحين كذا صارت معانا كريمة الليمون جاهزة. شوفوا القوام كيف ما شاء الله تبارك الله، والريحة لو تشمون الريحة ما شاء الله. شوفوا هذا هو القوام اللي احنا نحتاجه. كذا خلاص صارت معنا جاهزة، راح نسوي الحشوة الجاية. الحين راح نسوي معاكم حشوة الفراولة وحشوة الكرز. في البداية راح نسوي حشوة الفراولة. في البداية راح احتاج كوب فراولة فريش او مجمد، وراح اضيف عليها السكر، ربع كوب بس كفاية. طبعا راح انتظر لين ما يسخن معي، ونبدأ نقلبه الين ما يذوب معانا السكر. الحين بدأ يذوب معي السكر او ذاب تماما تقريبا. راح اضيف عصير ليمون، ملعقة تقريبا، وراح اكتب لكم جميع المقادير بعد ما انتهي من الوصفة. طبعا راح نقلبها الين ما يبدأ يذبل معانا الفراولة. الآن راح أضيف موية، تذبل معايا حبات الفراولة. راح نخفض النار ونبدأ نهرس الحبات. ما نبغى نخلطها في الخلاط عشان ما تصير معانا قوام مرة سائل، نبغى يبقى قطع فراولة تعطينا طعم مرة لذيذ. فراح نضغطها بهذا الشكل او بهالراسة او بالبلندر او باي شيء انتم تحبوه. شايفين بدأت تنهرس معايا الحبات. اخر شيء عندي هنا ملعقة نشا ذوبتها في ملعقة مويه، وراح ابدا اقلب الين ما يثقل معايا القوام. خلاص كذا صارت معايا جاهزة. شوفوا كيف ما شاء الله. شوفوا قطع الفراولة اللي ماسكة، قطع مرة صغيرة لكن تعطي في الحشوة لذاذة شكل. خلصنا منها، راح نسوي الآن حشوة الكرز. الآن راح نسوي حشوة الكرز. في البداية راح أضيف الكرز نفس خطوات الفراولة تقريبا. راح أضيف عليها السكر،
راح اقلبها الى يذوب السكر، وراح اضيف عصير الليمون. تقريبا بدا يذوب معي. راح اضيف عصير ليمون. الحين راح اضيف المويه ونبدا نقلبها الين ما تذبل معانا حبات الكرز. راح نتركها شوي الين ما تذبل، وبعدين نبدا نهرسها، وبعدين راح نضيف النشا في اخر شيء. معي حبات الكرز هرستها، وراح اضيف عليها النشا، وابدا اقلبها على نار هاديه جدا لين ما تبدا تثقل معايا، وبكذا تكون جاهزه باذن الله. خلاص بدأت تثقل معي كذا تكون جاهزة. آخر حشوة معانا راح نسوي حشوة الشوكولاتة، بس بطريقة مرة سهلة وراح تعجبكم، تنفع لجميع الحلويات سواء لتغطية الكيك، تنفع لكل شيء. راح نسويها مع بعض وجدا سهلة واقتصادية. في البداية راح أضيف كوب سكر، و4 ملاعق بودرة كاكاو، وعندي كوب حليب. راح اخلطهم مع بعض، وبعدين راح انزل عليهم الزيت. الزيت اضيفه بعدين بالتدريج لانه يعطيني كثافة ويعطي الشوكولاتة قوام جدا ثقيل. فالان راح نبدأ نخلط. طبعا وقف التصوير معي فما لحقت اصور لكم اضافة الزيت، وهي تخلط اضفت الزيت والخلاط شغال الين ما انتهى معي، اضفته شوي شوي الين ما خلص. فالان جاهزة معي وراح اوريكم القوام. ما شاء الله تبارك الله، قوام جدا جدا جميل. الحمد لله بكذا نكون انتهينا من دورة التارت اليوم. قبل ما أتكلم أحب أرحب بجميع المتابعين الجدد، وأهلا وسهلا فيكم في سنابي المتواضع. إن شاء الله تلقون ما يفيدكم ويطور من مهاراتكم في مجال الحلويات أو في تجارتكم أو مشاريعكم، وأهلا وسهلا فيكم جميعا. طبعا اليوم أخذنا 5 حشوات، وكلها بطريقة حاولت إني أبسطها لكم وما تكون مكلفة عليكم، وبإذن الله تكون ناجحة. والشيء الثاني سوينا نوعين من العجين،
راح يفيدكم في التارت وفي مشاريعكم باذن الله. يعطيكم العافيه واعتذر عن اي قصور. السلام عليكم. طبعا الحمد لله بعد ما انتهينا من الدورة، تزيين كل واحد على حسب رغبته. انا راح ازين الحين لاني فعلا وصلت حدي مرة تعبان، لكن راح ازين واوريكم شكلها عشان تاخذون منها افكار للتزيين. يعطيكم العافية، واتمنى منكم اذا اعجبتكم الدورة او استفدتم من الدورة انكم تنشرون سنابي للناس اللي حابين انها تستفيد. فيعطيكم العافية وشكرا لكم. الحين راح اجرب واتذوق. شوفوا كيف ما شاء الله، هذه بالكرز. شايفين كيف؟ خلوني اكل. لازم تجربونها. كل المكونات وجميع المقادير مكتوبة بإذن الله. راح انزلها لكم في التليجرام، بس خلوني اريح اليوم وبكرة بإذن الله انزلها لكم في التليجرام، وراح انزل لكم الرابط. بنزل الرابط الآن وبكرة راح انزل الدورة. تحياتي.